أي إنسان الهدوء والسكينة والجمال والطبيعة وكل حاجة. أما أنا علاقتي مع البحر كانت مختلفة شوية. أبويا الله يرحمه حياته كلها في البحر، حتى لما توفى في البحر. البحر والسماء أبعد حاجتين عن بعض، بس أنا حلمي إن أنا أبقى الأرب أيدل أبعد بكتير من كل ده. وعشان أحقق حلمي وأحقق حلم والدي وحلم أهلي كلهم، صوتوا لي على رقم 3. أغنيته الثانية اللي رح تاخدوا فيها الأجواء الغنائية هي للمطرب جورج وسوف، معكم محمد رشاد من مصر. بتعاتبني على كلمة جت مني من غير تفكير، بتحاسبني على غلطة ما انت ياما غلطت كتير. بتعاتبني على كلمة جت مني من غير تفكير، بتحاسبني على غلطة ما انت ياما غلطت كتير. مفيش حساب بين الأحباب، ده مفيش حساب بين الأحباب، مفيش حساب بين الأحباب. إن كنت ناوي صوني ما انت يا روح، إن جيت للجد لو عدينا نتوه في العد، ما انت يا روح إن جيت للجد لو عدينا نتوه في العد، نتوه في العد.
رشاد يعطيك ألف عافية. خلينا نسمع رأي لجنة التحكيم بأدائك لليلة. حسن الشفعي تفضل. يعني بص شوف محمد يعني اختيارك للأغنية الأولى لا اختار الأغنية الأولى مش أستاذ. اختيارك للأغنية الثانية أستاذ. أغاني كلها حلوة قوي ولكن أنت لازم تدور على الأغنية اللي تليق على صوتك. أنا هنزلك من رتبة نينجا. ليه؟ حلو. نين؟ نزله رتبة إيه؟ من نينجا نزله رتبة إيه؟ كاراتي كده. لازم تركز في الاختيارات. وفرق باين قوي على صوتك. أنت صوت قوي، صوت عاوز يجري. لازم تختار الحاجة اللي تليق عليه ومش يعني مش الأغنيتين بالنسبة لي في الاختيار فرق كبير جدا. فدايماً انت صوت رائع رائع رائع. اختار الاغاني اللي تخلي صوتك ينور. احسنت. شكرا حسن. وائل. انا بميل لرأي حسن وانا بتفاعل معك بالاغنية وأنا الشعبية. انا عكس كلامك كلام حسن بس خلص. بامرك. انا بتفاعل معك بالاغنية الشعبية اللي بقدر اقول انه اليوم مولد لهالاغنية نجم جديد. حلو. نانسي. محمد. شايف البحر شو كبير؟ كبر البحر بحبك. كبر البحر بحبك. وشايف السما شو بعيدة؟ بعد السما بحبك. بعد السما بحبك. عيش فنانة. وبحبك بالجواب. وبحبك بالشعبي وما تغني إلا هيدا اللون لأنه اللي بقلك كثير كثير كثير. بس أتعطي لي نفس اتنفس أنت عم تغني دخيلك. شكراً نانسي. أحلام. أنا حبيتك في اللون اللي غنيته أول وحدة أول أغنية. ما تفوتنيش أنا وحدي. كنت حلو كنت مسلطن يعني سيد مكاوي. سيد مكاوي نفسه هو يعتبر من المطربين الشعبيين. انا اقول لك انه هو من المطربين الشعبيين بس الشعبي اللي هو الشعبي الراقي. بس انت اليوم لما غنيت ما تفوتنيش انا وحدي لسيد مكاوي وطبعا هو غناها الاغنيه هذه غنيتها انت كمان. انا عن نفسي حبيتها منك لاني كاني قاعده اسمع شيء جديد من صوتك. انا هاي وجهه نظري. احترم راي اللجنه اكيد. هو اصلا ست احلام غنيها كرمالك. اغنيه حلوه وانا اتوقع انك بكره راح تغني اغنيه وراح تفاجئ اللجنه كمان. راح تفاجئهم بزياده. أكيد أنا مع التغيير. أكيد التغيير مطلوب في أي مجال. استمر تغني اللي تحبه سواء كان شعبي أو كلاسيك أو أي شيء أنت تشوفه حلو غنيه. ما تسمع لحد. أنت خلي اسمع صوت قلبك راسك شو يقول لك. غنيت حلو تألقت اليوم على المسرح أكيد. أنا أوعدك أني ببلش اليوم أصوت لك لايف. يا بنت السلطان هني على الغلبان المية في ايديكي محسوبك عطشان. سعيدة يا حلوة سعيدة سعيدة ووصلاتك بعيدة. سنلو سنلو خي سنلو. هيدا انت خي هيدا انت. فعلا هالاجواء الحلوة بدها تكون عم تنتقل لبيوتكم مشاهدينا. جمهورك يا محمد كبير ومحبينك أكثر كمان وكل مرة عم بيصوتوا لك على الرقم 3 وهيك بنكون سمعنا كل المشتركين. أحمد تفضل على وسط المسرح.